هلاو، شلونكم؟ وصفتنا اليوم من ألذ الأطباق اللي مسويتها هي فتة الدجاج والتمن. حرفيا تجنن هاي الوصفة يعني، والكل حبوها بالبيت وخلصت بنفس اللحظة. يعني سويتها من الأكل اللي بقى من الغداء. هنا عندي راح أسوي، أبدي وياكم بالصوص. هو لبن وخليت عليه راشي وعصير ليمون وثوم مهروس شوية وفلفل أسود وكمون شوية وملح، وخليت نعناع مجفف انطاها نكهة كلش طيبة. خلطتهم سوا. طبعا باقي المكونات اللي هو التمن، قلت لكم باقي من الغداء. هذا الخبز مو خبز الصاج، لا، العيش قليته. والدجاج استخدمت هنا صدر دجاج، سلكته وفلسته. تقدرون تستخدمون الافخاذ، انا ما كان عندي افخاذ. الافخاذ راح تصير اطيب لان هي اطرى. تمن باقي من الغداء، وخليت الصوص بس يعني غطيتها وزينته باللي تحبوه. انا هنا خليت كرفس وبالدجاج والقطع العيش وشوية زيت الزيتون حمصت بيه على البارد، يعني زيت الزيتون حمصت بيه اللوز. جربوها، يعني كلش طيبة. أنا عن نفسي استمتعت بطريقة عملها وبطريقة أكلها، وجربوها وإن شاء الله تعجبكم وعوافي.